يسعد صباحكم. لفت انتباهي انه كتير بيسألوا لما بنطبخ الفوارغ والكرشات نملح، نحط بهار، نستعمل المي سخنة. هلأ بهذا الفيديو رح احكي لكم كيف طريقة طبخ الفوارغ والكرشات بالتفصيل. هلأ بالبداية حطينا المي، طبعا رح نحط جميع انواع البهارات تكون حب، اهم اشي تكون حب، بصل، ورق غار، لومي، هيل، فلفل اسمر. هلأ بنيجي للملح، اشي اساسي انه نملح الملح اول الطبخ، لانه اذا ما ملحنا مية الفوارغ والكرشات راح تطلع مية ملح الحشوة. وراح نضيف زيت، وراح نتركهم عبال ما يغلوا ونضيف عليهم الفوارغ والكرشات. الفوارغ والكرشات اهم اشي تتنزل على المي وهي سخنة. هيك نزلنا الفوارغ والكرشات ونضغطها او بنتركها على النار لحد ما تستوي، وعليكم بألف عافية.